اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. حبايب قلبي، مساء الفل والورد عليكم. النهارده هنعمل احلى نوع معجنات ممكن تتخيليه، ومقاديره سهله جدا. 4 مكونات بس هو اللي هنعمل بيهم النهارده: قشطه الافران، او بيقولوا عليه بالظبط كده نواعم الافران. حاجه جميله جدا، اللهم بارك، طالعه جميله جدا، طريقتها سهله، مفيش اسهل من كده. تابعيني في الفيديو للاخر وهنشوف النهارده هنعمل ايه. وصفه جميله وسهله. حطي بس اللايك النهارده وتعالي معايا جوه الفيديو نشوف النهارده بسرعه كده هنعمل ايه. معايا كوبايه من الميه نزلنا بيها في البوله. الاول حاجه هنعملها بالميه، مفيش غير الميه، ولو عندك شويه لبن هقولك دلوقتي هنعمل ايه. ونزلت كمان بنص كوبايه من السمنه السايحه، تمام، ومعلقتين ونص من السكر. تمام كده، يبقى انا حطيت كوبايه من الميه، عليها نص كوبايه من السمنه، عليها معلقتين ونص من السكر، وكمان معلقه كبيره من الخميره الفوريه. هقلب الاربع مكونات دول مع بعض كده حلو جدا لغايه ما السكر بتاعي يدوب. الوصفه النهارده بتاعتنا اللي هي قشطه الافران، احنا عارفين كلنا ان هي دي بتتباع في الافران ما شاء الله، يعني من الحاجات الجميله جدا. وعايزه اقول لك بقت اسعارها برضو عاليه. هتعمليها في البيت بنص كيلو دقيق واربع مكونات، مفيش اسهل من كده، موجودين تقريبا في كل بيت. مش هتحتاجي غيرهم. نزلت معايا بنص كيلو دقيق كده زي ما انت شايفه على المكونات اللي انا حطيتها. تمام كده. هقلب الاول كويس جدا. هقول لك بقى العجن بتاعها، عجنها مفيش اسهل من كده بالظبط كده. هي خدت 5 دقايق عجن. تمام. الاول هنمزج كده المكونات مع بعضها، وبعد كده هدخل عليها بايديا عجين بقى. هتقولي لي ممكن استخدم العجان، او ممكن تستخدمي العجان عادي جدا، هياخد وقت اقل كمان. انا هنا بقى جيت في الاخر كده سبت ربع كوبايه لبن رايب على جنب، حبيت اديها تيست او ريحه اللبن الرايب كده. مش عايزه تحطي لبن، ما تحطيش لبن خالص خالص ولا اي حاجه. يا دوبك ممكن تعجنيها بالميه زي ما هي بتتباع بره، اصلا بتتعمل بالميه. تمام كده. مش عايزاهم، مش متاحين، بلاشهم. هتلاقي نفس النتيجة ونفس الموضوع هو مش هيختلف تماما في اي حاجة، غير ان هي بتديها بس تيست شوية خفيف يعني. تمام. بديها بقى، بفضل اديها عجن كده. انا بفضل الاول الم المكونات بتاعتي الاول، والربع الكوباية اللي هي هتكون مية بديلة اللبن الرايب او اللبن الرايب، هحطها حبة صغيرين حبة صغيرين. وعايزة اقولك مش هحتاج لهم كلهم كمان. كل ما هتعجني فيها، يعني انا كل ما هتلم معاكي، انا عايزاها عجينه طريه الاول، فعشان اوصلها انها تكون عجينه طريه بنزل عليها بحبه حبه صغيرين، يعني تقريبا معلقه معلقه كده زي ما بيقولوا. حطي الحبه ولمي العجينه تاني، ولغايه ما تطرى معاكي العجينه وتكون عجينه طريه لكن مش بتلزق. عجينه طريه لكن مش بتلزق. وعايزاها كمان العجن بتاعها ده هيديني عجينه في الاخر ناعمه وجميله جدا. اللهم بارك، طالعه جميله جدا. عايزه اقولك بجد من اسهل الوصفات بتاعه المعجنات، وطعمها حلو جدا مع كوبايه شاي بلبن، مع يعني اي حاجه كده في سهره رمضان للولاد وهم بيذاكروا، هتلاقيها جميله جدا. اللهم بارك. تمام. عجناها زي ما انت شايفه كده. هديها برضو، بصي بحط معلقه بمعلقه كده، وهو ده اللي انا احتاجتهم. يعني انا عايز اقول لك ما خدتش ربع الكوبايه خالص كمان، يعني نص الربع. نص الربع اللي انا خدتهم، يعني تقريبا كده 3 معالق بالظبط. تمام. عجنت كده زي ما انت شايفه لغايه ما لمت العجينه وبقت عجينه معايا طريه ناعمه ملسه. اللهم بارك، حلوه جدا، مش محتاجه حاجه غير كده. اولا عجينها ما خدش 5 دقايق معايا. ثانيا لما تعجنيها هتلاقيها مجرد ان انت تظبطي المقادير بتاعتك، طبعا على حسب نوع الدقيق. الكلام ده كله بتكلم فيه على حسب نوع الدقيق، يعني ممكن ما تحتاجيش ربع كوبايه الميه دي معاكي في الدقيق اللي عندك. ممكن تحتاجيها لو الدقيق بتاعك زي الدقيق اللي عندي كده يعني. تمام. بصي العجينه ناعمه ازاي وطريه وملمسها حلو جدا، وفي نفس الوقت مش بتلزق تماما. هسيبها ترتاح 10 دقايق. هنا بعد ما ارتاحت هبدا افردها كده زي ما انت شايفه، فرد كده عادي خالص. تمام. وهبدا اشكل فيها بقى التشكيل بتاعنا اللي هو شفناه في بدايه الفيديو. انا عايزه طبعا الاقراص بتاعتي بتكون القطع هنا اللي هقطعها بحجم الليمونه، الليمونه المتوسطه اللي هي الليمونه صغيره كده اهو زي ما انت شايفه كده. دلوقتي هوريها لك. ما شاء الله، شايفه العجينه ناعمه وطريه جدا ما شاء الله، وفي نفس الوقت جميله، لا هي بتلزق ولا هي يابسه. هقطع الكميه بتاعتي زي ما انت شايفه كده، كل واحده او كل قطعه على قد ليمونه بالظبط، يعني بحجم الليمونه بالظبط كده. وحاولي اوزني ايديكي في التقطيع. حتى لو زادت حته صغيره حاولي تشيليها عشان خاطر يبقى الحجم كله في الاخر كله قد بعضه. تمام.
بقطع كده زي ما انت شايفه الاول بعيني كده، وبعدين الم واحده واحده، تكون عيني طبعا شايفه كل التقطيع اللي انا قطعته، بحيث ان كل واحده تبقى قد التانيه. هقطع الكميه بتاعتي كلها زي ما انت شايفه كده، وبعد كده هبدا اتعامل بقى في معامله الفرد اللي احنا هنشوفه دلوقتي. تمام. انا تقريبا كده قربت اخلص الكميه اهو زي ما انت شايفه. هعمل ايه تاني بالنسبه للتخمير بقى؟ هنا انا مش هسيبها لما تخمر، يعني انا قطعتها على طول، لو خدتي بالك انا سبتها ارتاحت بس وبعد كده قطعت فيها على طول. ليه؟ عشان اديها تخمير كله مره واحده، يعني بدل ما اقطع. يعني الاول بصي بقى، ناخد الفرد الاول. هنا انا بضغط عليها براحه ايدي بس كده بكف ايديا، يا دوبك تتفرد سنه صغيره زي ما انت شايفه كده. دي لا بتتبطط ولا مثلا بختم عليها بصوابع ايدي، لا هي يعني بتتفرد يا دوبك كده بكف ايديا بس. تمام. وابدا احطها رصاف في الصواني بتاعتي، خلاص على كده. ما تختميهاش بايديكي بصوابع ايدك، لا هي يا دوبك بس بكف ايديكي بس كده. اهي فرده بكف ايديا وبس، واظبطها كده واحطها في الصينيه بتاعتي. ادي اول حاجه. بالنسبه بقى للتخمير، انا طبعا هنا ريحت العجينه الاول وبدات فيها تشكيل على طول. ليه؟ لاني هسيبها تخمر بعد التشكيل. تمام. فتخمير بتخمير، فسيبها كلها تخمر على بعضها مره واحده، بدل ما اقعد اسيبها تخمر الاول وارجع تاني افكها وارجع ادخلها تاني في التخمير. هي مره واحده بس. وبعد ما اشكلها زي ما انت شايفه كده اهو، بضغط عليها ضغطه ضغطتين كده بكف ايديا وبتتفرد عادي جدا. بقولك عمايلها سهله جدا، ما بتاخدش تقريبا نص ساعه. ما شاء الله، يعني من الحاجات الجميله جدا اللي ما بتاخدش وقت ولا مجهود ولا امكانيات. فجميله جدا، جربيها لاولادك، حلوه قوي، هتعجبك وطعمها تحفه جدا بجد. تمام. بالنسبه طبعا للتسويه بتاعتها، هنشوف دلوقتي التسويه بتاعتها بتكون ازاي. كده انا خلصت الكميه بتاعتي كلها وظبطتها في، يعني هي النص كيلو عمل لي بالظبط صينيتين كبار، والخمس قطع اللي انت شايفاهم دولت ما شاء الله، يعني نص كيلو حلو جدا. لو انت اسره صغيره هتعمليهم، لو اسره كبيره هتضاعفي الكميه براحتك خالص. هنا طبعا انا هسيبهم للتخمير. تمام. الموضوع ده كده كان لسه قبل التخمير. بعد التخمير بقى انا طبعا غطيتهم وسبتهم وعشت حياتي طبعا في مطبخي وكل حاجه. وهنا كان بعد التخمير، بصي بقى الجمال، ما شاء الله اللهم بارك، العجينه ناعمه جدا اللهم بارك وطالعه تحفه جدا. هدخلهم بقى الاول، طبعا هكون في الوقت ده مولعه البوتاجاز سخن معايا جدا. وبعد ما يسخن قوي ههدي النار على الوسط بتاعه الفرن، وبعد كده هدخلهم، لان طبعا مش عايزاهم دولت بيستووا بسرعه، بالظبط كده 10 دقايق في الفرن. وبيطلعوا معاكي، بيطلع معاكي بالشكل النهائي اللي احنا شفناه في البدايه. طبعا انا لونه طبعا غمق مني شويه، بس لونه طلع برده جميل جدا اللهم بارك، والتسويه بتاعته حلوه جدا. اتمنى الفيديو يكون خفيف عليكم، وان شاء الله يكون عجبكم، واشوفكم في فيديوهات جديده، واتمنى اشوف وشكم على خير، وكل عام وانتم بخير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.